النقطة الثانية هل جماعات والأحزاب الإسلامية كالسلفية والإخوان أفضل المسلمين؟ إيش رأيكم؟ هل الجماعات الإسلامية اللي بيجي يعمل لها حبس ولا سكت هل يعني إلغاء إيش رأيكم؟ الذي نشوف على الواقع أن الإسلام الوسطي محارب حملة عليه. أنا ما أكلمك الإسلام، أكلمك الإسلام يطلع مساجد ثقافة هاي، بس الجماعة وتجيب ظالم الجماعة توجه تقنعهم بفكرة ثالث مثلا زي الإخوان انتخابات أو السلفيين الحاكم ما أتكلم عن الحاكم السلفيين القتالية تنقاتل عدونا وهكذا. هذه الجماعات وتركز على حاجة تخلي الناس تغسل دماغهم على الإسلام وهذا ما يتوحد صعب التوحد يعني لو أعطيتهم الفرصة كل واحد بيقاتل الثاني. أنا أرى أن هذا بشكل عام الجماعات الإسلامية كأشخاص ما شاء الله أحسن يمثلوا أفضل المسلمين في عنده هم الإسلام ولا ما كانش دخل في الجماعات الإسلامية بس المشكلة أنه يتم استغلال يعني تجي الحوثيين نفس الشيء تغسل دماغه تخليه يركز على حاجة معينة تخليه يركز بشكل سري مثلا عشان كذا يصير الاختلاط دول والحاجات. أنا كدولة شوائية الحاكم حرام الحاكم يسوي السلفيين مداخل دعمهم على شيء انتخابات توزيع الانتخابات هذا صعب انك تضمن انهم ما يخترقوش. واحد ثانيا لما تخلي هذا مثلا المسلم كويس ترى تخلي بين تمام شارك هكذا جزء من الناس يساعد يمنع الفساد محترم. بس لما تخلي في حزب او جماعه الناس ثانيين ينظروا له كشيء مختلف وهذا مش تبع. عشان كذا مثلا الاخوان الناس بيقولوا يعني هم بيعتبروا نفسهم المسلمين ما بيعتبروا احنا كفار. احنا ما بالنا نستمع لهم. حتى لما يجي مثلا يربحوا في الانتخابات الناس يقوموا عليهم احنا بيعتبر منفصل عن هذه الجماعة ثانية ما تنفنيش كمسلمين. عمل الانتخابات تتسع بس المشكلة أنك ما تعمل جماعة. أنا مثلا هذا الجماعة مثلا من قريتكم تمام فيها 1000 واحد و50 واحد يعملون أنت تحسهم هذا مش هدفوني منظمة لوحدهم معهم أصحابهم معهم هكذا بينهم يتكلموا اجتماعاتهم سرية اجتماعاتهم تحس إنك إيش مش عاوزين بينما لا الأحزاب هكذا أنا غلط. إحنا مش عاوزين الأحزاب أنت قد تستغل تضرب هذا الحزب وصل الناس أعداء الإسلام بس هل معناها مش مشكلة تعمل لك منظمة خيرية تعمل لك منظمة مفتوحة لكل الناس يشارك فيها يشارك فيها. فهذه استغلال هذه الجماعات والناس يحسوا انهم جزء منهم. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم عمل حزب رئيس الحزب نائب الرئيس وعمر وعمر كان يجي لك واحد في اخر الاسلام وغيره احاديث عن الرسول المجال مفتوح. فلما تعمل حزب ولا حاجه انت بتستهلك احسن الناس في المجتمع بتبعدهم عن المجتمع. بعد المجتمع بتخلي المغيه تخلي الفاسدين هذا لا مستعدين يتعاونوا مع الكفار مع هكذا عشان يسوي في الحكم. فهذه الجماعه الاسلاميه كان افضل انها ايش تحل بس هذا ما يمنعش يعملوا ما في مصلحة المسلمين يبطلوا يعني يركزوا على حاجة مو كل حاجة ويبطلوا مثلا ايش انهم يركزوا على الاخوان السياسة السلفيين الأحياء يعني بيخلوهم يضيعوا جهودهم في حاجات تضيع جهود المسلمين ما يركزوش على الحاجات الأهمية. ايش رايك حل الجماعات الإسلامية؟ لا شوف انا ادي لك انا بعض الاخطاء حقهم بعض حقهم الاخطاء انهم ما يهتموش قضايا المجتمع عامه اكثر ما يهتموا قضايا حقهم الاعضاء الحزبيه. انا كنت اسمع على الاخرين والذي كانوا يشكلوا على الجماعه الاسلاميه قالوا داهوا معهم يد معه ولا غير وداهم من خارجهم
يعني ما تعممش هذا، بعض الاعضاء مش كلهم. ايوه فهو هذا، لكن عندما يكون يدخلوا بقضايا المجتمع كامل بيكسبوا ثقة المجتمع كامل. شوف بغض النظر عن زي بالمؤتمر نعم كلها يتدخلوا بقضايا يدخلوا بكل القضايا، لكن عندنا الجماعة الإسلامية قضايا اللي حقهم الأعضاء يحلوها، يتدخلوا بها ويحلوها. هذه هي النقطة. لا وعد خاصة بالفترة الأخيرة عندما تسيسوا يعني ما عاد تحسهم كانوا متشددين للدرجة هذه، كانوا يعني خاضوا المعركة السياسية، كسبوا يعني جزء كبير من الشعب. معناتها بالانتخابات تحصل احنا على مستوى اليمن كان الأغلبية لهم بالانتخابات بدون تزوير بدون شيء. احنا بمنطقتنا كانوا حاصدين له. بس ليش في شيء؟ اديت المعلومه انت هذه قلت على كيف محترقين. اي والله انا كنت اقول انهم اكثروا، قال لي اكثر من المحترقين. يدخلوا ناس يشوفوا او يغيروا من حقهم الاهداف. مرة في بالبي بي سي كان تقرير المخابرات البريطانية كانت تستخدم الاخوان لتشويه جمال عبد الناصر. تمام. فكيف يبقى يستخدمون الا اذا كانوا مختلفين؟ انت اي جماعة اي حزب يعملها بكل سهولة عدو غربي مهما كان سلفي اخواني. اكثرهم متعلمين، تحصل شريحة المدرسين اكثر منهم، الدكاترة تحصل شريحة كبيرة منهم، الاطباء معناتها تحصلهم داخلهم ناس، تلقى الجامعة الأهلية أكثر منهم. عندي كوادر داخل. أنت ما أكثر حزب غني بالكوادر. ما تقللش من ذكاء المخابرات الغربية. عارف داعش لو اكتشفوا انك هم يذبحوك اخترقوا داعش. يعني لما كنت تشوف في الأخبار لو أمريكا تحذر من تفجير سيحصل قريبا، داعش سيقوم بتفجير. تمام. وتجي بعد يومين ثلاثة حصل التفجير، في نفس اليوم حصل التفجير. كيف مخترقين. من اسهل حاجه لما تكون منظمه سريه. تمام، منظمه سريه اسهل حاجه اختراع. بس لك واحد كويس محترم يدعم تبرع للمنظمه حقت هذا دخلوه نائب رئيسي. سهل جدا انك تخترق المنظمات. افهم لك انا عارف الاختراق سهل لك مش صعب. يعني معظم الاخوان المسلمين لما يجوا هنا في الطلب حق الفيزا وحق الجنسيه، هل انت عضو في اي منظمه سياسيه؟ نعمل انا مش عضو، معنا عضو كذب عليه. امريكا تجي لك انت الان بعد ما قصيت 20 سنه في امريكا و15 مع اولاد ومع بيزنس مان، انت كتبت انك مش عضو بالاخوان، ما اكتشفناهم معنا صار عضو بالاخوان. خيار بزنس حقك تروح تتزفر لك في اليمن ولا تشتغل ايش يعني ليش بيسالوا امريكا؟ لما امريكا بتسالك هل انت عضو في جماعه ولا انت عضو في منظمه ولا هل انت عضو في حزب شيوعي او حزب ناس؟ ليش بيسالوا؟ هل يتوقعوا انك تقول نعم انا عضو في كذا؟ هل يتوقعوش؟ بس يستخدموها عشان الضغط. فهم لك الاختراق اي حاجه ايش الاختراق؟ صرف الجنسيه. بعد عند الجنسيه لما تعمل منظمه سريه هذه انك تعرض نفسك للاختراق. فهمت؟ لا مش اي حزب سياسي، اي حزب مكتوب. انا عبين مش اغبياء يسالوا حاجه. هذا اللي بيحصل يعني المخابرات الغربيه مش مشكله. بس بقول لك يعني هذا المساوئ الاحزاب السياسيه سهل انك تخترق ويتم استخدامك لاي غرض. فهمت؟ يعني زمان فاكر الاخوان المسلمين لما في التسعينات لما كانت تحصل حاجات فلسطين مظاهرات مع فلسطين، الامريكيين هم اللي يضيعوا اخوان ساكتين ما فيش شغلين بيخلوهم ما يعطوهم ايش جمعيات الإغاثية. السياسة في أمريكا بطلوا يتكلمون فيها. أنا أعتقد عصر القومي المتحد هذا المعصومين البعثيين أنت عصر المتحد الآن مع الساعة غير الإسلامية يعدوا الجوائز معصوم المتحد
ما قرأ الآية من الله. الآن في السعودية بيعملوا معرض الكلاب، يعني هل كنت توقع هذه معرض الكلاب؟ هل هي عندها أي تعليق على هذا الأمر ولا لا؟ بعدين متعدي مسموح للحزبية بكل الأطراف